السلام عليكم. معكم امين من قناه امين التعليم. اليوم ان شاء الله باذن الله وصلنا للفيديو رقم 14 من الشابتر ديال لا تيفيا الموديول الفيسكاليتي. اوكي، اخر مرحله توقفنا فيها هي المرحله ديال بروغاتا دو ديديكسيون. قلنا بان البروغاتا واحد البورسونتاج. اوكي، علاش هاد البورسونتاج؟ على لا ريكوبيراسيون ديال لا تيفيا. دونك لقيت ملي كنت كندير لوبيراسيون ديال لاجا كنت كنخلص لو مونطون اور تاكس ديال ديك المارشونديز، كنزيد عليه لو مونطون ديال التيفيا. دونك هذاك لو مونطون التيفيا واحد لو مونطون لي ريكوبيرابل لقيتها ملي كندير لوبيراسيون ديال الفونط باش كنسترجع لا تيفيا ديالي. اوكي، دونك ملي كندير لوبيراسيون ديال الفونط، دونك هنا في هذه الحاله ملي كنهضروا على البروغاتا ما كنسترجعش لا تيفيا توتال، ما كنسترجعش لا تيفيا كامله، كنسترجع غير بورسونتاج، غير واحد النسبه، واحد الجزء من المونطون د لا تيفيا. هادشي كنا شرحناه في لابارتي تيوريك. دابا غنديرو اكسيرسيس باش نفهمو كتر وكتر هاد البروغاتا. سي بون سيدي. اوكي، دونك عندي واحد ليكسيرسيس تيقول لي بان واحد لونتربريز اكس كوميرسياليز، يعني كتشري لي برودوي، كتشري لي مارشونديز وكتعاود فيهم البيع. اوكي، دونك هاد لونتربريز كوميرسياليز اوطون كو لي مارشونديز اون غرو. سي بون، دونك كتشري بالكرو دي مارشونديز وكتعاود فيهم البيع. اوكي، هاد لي مارشونديز عباره على ديفيرون برودوي دو كونسوماسيون، دي مارشونديز عندهم علاقه بلا كونسوماسيون. اوكي، باغمي سي برودوي اللي كتشريهم certains sont imposables à la TVA. اوكي، دونك هما كاين دي مارشونديز لقيتها ملي كتبغي تبيع هاد لو برودوي ديالها، هاد لاكتيفيتي اللي كدير كتكون امبوزابل، يعني خاضعه انها تخلص لا تيفيا. اوكي، وكاينين دي مارشونديز وحدين اخرين ملي كتبغي تبيعهم تيكونوا اكزونيري سون دروا دو ديكسيون. يعني عندي هنا شنو؟ عندي هاد لونتربريز اكس كدير لنا جوج لي زاكتيفيتي، هادشي باش كنسميوها اكتيفيتي ميكست. يعني في هاد الحاله عندي لا ديدكسيون بارسيال، يعني هي البروغاتا. اوكي سيدي، كتقول لك هاد لونتربريز elle livre une partie de son chiffre d'affaires à l'export. يعني عندها هاد ملي كتبغي تبيع هاد لي مارشونديز اللي كتعاود فيهم البيع، واحد الجزء منهم كتبيعهم في التيريتوار ماروكان، والجزء الاخر كدير له ليكسبور، كتصدرو على برا. اوكي سيدي، ال اوسي عندها واحد 3 ديال لي ماغازان. شمن الحاله ديالهم؟ يعني كارياهم بواحد ليطا نو. انت دابا خاصك تعرف واش هاد لوبيراسيون ديال لي طاني ديال الماغازان ملي كتكريهم واش امبوزابل، واش اكزونيري، واش اورشون لا تيفيا، انت خاصك تعرف. اوكي، وعندها واحد الريزيدونس. اوكي، دونك هاد الريزيدونس اللي وسط منهم هاد لي ماغازان دونك موبلي، عندها واحد الريزيدونس اللي ها موبلي، واش اورشون، واش امبوزابل، واش اكزونيري، هنا خاصك تعرف. اوكي، كيل دون اوسي اون لوكاسيون. اوكي، يعني هاد الريزيدونس اللي هي موبلي مفرشه مجهزه حتى هي كاريه. اوكي سيدي، او تيتر ديال لاني 2019 سون شيفر دافير ديالها اي كومبوزي لي زيليمون سويفون اور تاكس. يعني في سنه 2019 لاكتيفيتي ديال الفونت ديال المبيعات ديالها كانت على هذا الشكل. كيفاش؟ عندها دي فونت دي برودوي اللي هما امبوزابل تاكسابل ب 20%، لو مونطون ديالهم هو 29 مليون و 250 الف درهم. عندها دي برودوي تاكسابل ب 14%، عندها دي برودوي تاكسابل ب 7%، عندها دي برودوي لاحظتي شنو قلت لك كتبيع شي حاجه في المغرب وشي حاجه كتصدرها على الخارج. اوكي، انت خاصك تعرف الا كانت كتبيع شي حاجه في المغرب واش امبوزابل، واش اكزونيري، واش اورشون، ولا كانت كتبيع شي حاجه على الاكسبور حتى هي غتشوف اش من حاله كاينه. اوكي سيدي. اوكي، دونك بالرغم انك كتبيع شي حاجه في المغرب وشي حاجه كتبيعها على برا، كتبيع دي برودوي اكزونيري سون دروا دو ديدكسيون، ما عندهاش الحق انها تسترجع لا تيفيا عليهم. اوكي، كتبيعهم بالاور تاكس. سي بون، عندها دي ماغازان كارياهم. سي بون، دونك كيدخلوا ليها فلوس على شكل ايطا نو. واش تخلص عليهم لا تيفيا، واش اكزونيري، واش اورشون، انت خاصك تعرف. اوكي، هادشي كاع شرحناه بالتفاصيل. كاريه واحد لا ريزيدونس، واحد الاقامه، واحد العماره مفرشه. اوكي،
دونك بما انها مفرشه العكس ديال ليطا نو، هادي ما مجهزاش وهادو مفرشين مجهزين. سي بون. دونك حنا دابا شنو قلنا في 2019. دابا غننتقلوا ل 2020. سي بون. 2020 شنو درت؟ بعت دي برودوي 20% تاكسابل 14%، تاكسابل 7%، على الاكسبور على برا بلو مونطون ديال 3,582,000. اكزونيري سون دروا ديديكسيون، ما عندهاش الحق تريكوبيري تي في عليهم. دي ماغازان قلنا ليطا نو، يعني في 2020 عاوتاني هذيك لا ريزيدونس موبلي. اوكي سيدي. السؤال الاول ديتيرميني لو بروغاتا ابليكابل. قلنا بان البروغاتا كتابليكا لو شيفر دافير ديال العام اللي فات، لان لو بروغاتا هي لو رابور ما بين شيفر دافير اللي تيكون تاكسابل كنقدروا نسترجعوا منه لا تيفيا، كنقسموه على لو شيفر دافير اللي ما عندناش الحق نسترجعوا فيه لا تيفيا، كنزيدوا عليه النيميراتور كنضربوه في السون. اوكي سيدي. في لو ميم موا ديال فيفري في 2020 بما ان عندها لي فوند دونك راها خسرات، عندها مصاريف على شكل واحد لاشا دي برودوي تاكسابل 20%، شرات دي برودوي ب 14%، شرات دي برودوي تاكسابل يعني مفروض عليهم لا تيفيا ب 7%، يعني خلصات دي فخي دونتروتيان ولكن اكزونيري سون دروا دو ديدكسيون، خلصات دي فخي دونتروتيان على ديك الماكازان اللي كانت كارياها في الحاله نو. اوكي. واش تسترجع لا تيفي عليهم ولا لا؟ عندها دي فخي خسراتهم على الفونكسيونمون ديك لا ريزيدونس اللي كانت مفرشه. اوكي. عندها واحد لا فاكتور ديال الماء. اوكي. عندها واحد لا فاكتور ديال لي برودوي فارماسوتيك، دونك حتى هي خصك تعرف واش اكزونيري، واش امبوزابل، واش سون دروا ديكسيون، واش افيك دروا ديكسيون. هادشي كاع كنا شرحناه ودرنا واحد لا ليست ديال كاع لي زوبيراسيون في الدرس ديال لو شون دابليكاسيون. اوكي. خلصات دي فخي دو بوبليسيتي، خلصات دي فورنيتور دو بيرو. سي بون. هادشي في لو موا فيفري ديالاش ديال 2020. ها لي فوند، ها هما لي فوند وها هما لي فخي اللي خسراتهم. سي بون. لي شارج ديالها. اوكي. السؤال تيقول لك ديتيرميني لو مونطون ديال لا تيفيا او تيتر دو موا فيفري. باش يلقى لو مونطون ديال التيفيا كنشد لو مونطون تيفيا فاكتوري كنقسم له التيفيا ريكوبيرابل. سي بون سيدي. اوكي. قبل ما نوصلوا لمرحله السؤال الثاني خاصنا نتبازاو على لو شيفر دافير ديالها في 2019. واش ديك لونتربريز كانت توتالمون امبوزابل، يعني سكيل في كاع لي زوبيراسيون ديال الفونت ديالها عندها الحق انها تسترجع لا تيفيا عليهم، او بيان ما عندهاش الحق انها تسترجع لا تيفيا، او بيان عندها لا ديدكسيون يعني لا ريكوبيراسيون بارسيال، يعني عندها دي زوبيراسيون كديرهم ميكست. بما ان لونتربريز عندنا كدير دي زوبيراسيون ميكس يعني عندها لا ريدكسيون بارسيال، يعني خصنا نلقاو لو مونطون ديال بروغاتا ديال لو شيفر دافير ديال العام اللي فات. دونك حنا كندرسو عندنا دي فوند ودي شارج ديال 2020. قبل ما نوصلوا هاد لي فوند وهاد لي شارج 2020 نشوفوا 2019 لو شيفر دافير ديالها. سي بون. اوكي. باش نلقاو لو بورسونتاج ديال لا ريكوبيراسيون د لا تيفيا اللي غنطبقوه في 2020. فهمتي دابا؟ اوكي. دونك باش كنبداو كنشدو لا فورمول ديال بروغاتا تيقول لي هادشي كاع كنا شرحناه بالتفصيل الممل. دونك البروغاتا كتساوي لو شيفر دافير اي معلومه عندها علاقه بالفوند وكتكون على الانتيريور دي ماروك. سي بون. كندخلوها في لامبوزابل تي تي سي خاضعه بالضريبه. اوكي سيدي. زائد لو شيفر دافير اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون زائد تيفيا فيكتيف ديال هذا تيكون اور تاكس كنزيدو عليه لا تيفيا ديالو. شنو هو هذا تيكون ليكسبور، شي حاجه عندها علاقه بالاكسبور. بما انك انت اونتربريز دونك عندك واحد دي برودوي كدير ليهم التصدير، ولكن قال لك راه كاين واحد الجزء منهم
كيتباعوا غير في المغرب داخل المغرب. هذاك الجزء ديالهم اللي كيتباع غير في المغرب خاصك تزيد عليه لا تيفيا ديالو. سي بون فهمتيها؟ اوكي سيدي. كتقسموا على لو رابور، يعني لو رابور اونتر لو شيفر دافير امبوزابل على لو شيفر دافير اللي ما عندكش الحق انك تسترجع فيه لا تيفيا. شنو تلقى فيه؟ تلقى فيه شيفر دافير سون دروا دو ديدكسيون زائد اللي ما عندوش علاقه كاع بلا تيفيا او شون لا تيفيا. كنزيدو عليه النيميراتور. النيميراتور هو المجموع ديال هادشي كامل. سي بون كتضربو في 100 باش كتلقى لو بورسونتاج. سي بون سيدي. دونك لا كوريكسيون كيفاش؟ اول حاجه كنمشيو لي فونت ديال لاني بريسيدونت اللي هي 2019. شنو تلقاو؟ تلقاو بان عندنا فونت دو برودوي تاكسابل ا 20%. يعني اول حاجه كنحسبوا هاد لو مونطون هذا ديال تاكسابل 20% كيكون عندنا المعلومات بالاور تاكس. لا فورمول كتقول لك خاصك تربطها تي تي سي، يعني كتشد هاد لو مونطون هذا كتضربو في 1.2 باش كتلقى تي تي سي. واش كاينه شي اوبيراسيون لي امبوزابل؟ اي كاينه هذه 14%، كاينه هذه 7%. هادو بوحديهم غادي نخدموهم. كنشوفوا عاوتاني عندنا واحد الريزيدونس لي ليطا موبلي. عرفنا بان ملي كنكريو واحد لا ريزيدونس اللي كتكون مفرشه مجهزه كتكون توتالمون امبوزابل ا 20%. بما ان حتى هذه 20% دونك ماشي مشكل نشدو هاد لو مونطون هذا نزيدو على هاد لو مونطون ديال 29 مليون وكنضربو المجموع في 1.2 حيت بجوجهم 20%. سي بون. دونك 29 مليون و 250 الف زائد 105 الف المجموع كنضربو في 1.2. سي بون سيدي. كنزيد عليها لي فونت تاكسابل ب 14% ونزيد عليها لي فونت تاكسابل ب 7%. سي بون. فينا هما؟ ها هما. دونك عندي 14% ها لو مونطون ديالو اور تاكس كنضربو في 1.14 باش كيرجع تي تي سي، وهاد لو مونطون هذا 7% كنضربو في 1.07 باش كيرجع تي تي سي. سي بون. ها هي. اوكي سيدي. اوكي سيدي. عاد كنمشيو لهاد المرحله ديال شيفر دافير اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون اللي هو ليكسبور. ديجا كنا شرحنا بان ليكسبور عندك الحق انك تسترجع لا تيفيا ديالو. اوكي سيدي. كدير واحد لا دوموند باش انك تسترجع ديك المونطون تيفيا ديالو. بشحال لو مونطون ديالو 26 مليون و 571 الف و 300. هاد لو مونطون تيبقى اور تاكس. سي بون. تيبقى اور تاكس. كنشدوه هكاك كنحطوه اور تاكس. سي بون. كنزيدو عليه لا تيفيا ديالو. ها هو نفس لو مونطون. شتيها؟ ها هي تيفيا فيكتيف نفس لو مونطون ديالو. علاش؟ حيت قلنا هاد لونتربريز دونك عندها دي برودوي كتبيعهم على الانتيريور دي ماروك و دي برودوي كتبيعهم باش كتبيعهم على برا ليكسبور. ها هما القيمه ديال لو مونطون اللي كيتباع على برا والقيمه ديال لا تيفيا بما انك داك الجزء اللي كنتي نورمالمون غتصدرو على برا جزء منه كتبيعو لداخل المغرب. بما ان غير داك الجزء منه كتبيعو لداخل المغرب دونك كنحسبو لا تيفيا ديالو هي تيفيا فيكتيف. سي بون سيدي. توتال المجموع ديال هادشي كامل اللي عندك هنا اللي غتحسبو في كالكولاتريس غتحطو هنا نيميراتور كتزيد عليه لو شيفر دافير لي اكزونير اللي هو 18 مليون و 63 الف. حنمشي نشوفوها. دونك فونت دي برودوي اكزونيري سون دروا دو ديدكسيون ما عنديش الحق نسترجع لا تيفيا عليه. اوكي. دونك كنبيعو بالاور تاكس كنشدو هو النيت كنحطو بالاور تاكس. سي بون. كنزيد عليه شي حاجه اللي عندي اور شون لا تيفيا. شنو هي الحاجه اللي عندي اور شون لا تيفيا؟ هي لويي دو ماغازان ليطا نو 145 الف درهم. سي بون سيدي. 145 الف درهم. دونك كيخرج ليا واحد لو مونطون كنضربو في 100%. سي بون. كنضربو في 100 كنلقى 83.91%. كيقصد لك بان هاد البروغاطا اللي خرجت لنا واحد لو مونطون 83.91% كتعني بان هاد لونتربريز في سنه 2020 لاحظتي معايا في سنه 2020 ملي غدير
دي زوبيراسيون الوقيته اللي كتكون كتشري وغتبغي تبيعهم عندها الحق انها تريكوبيري لا تيفيا ديالها الوقيته اللي كانت كدير لوبيراسيون د لاشا غير 83.91%. ما غتريكوبيريش لا تيفيا توتال، ما غتريكوبيريش لا تيفيا 100%، غتريكي غير جزء، غير بورسونتاج، غير 83.91%. سي بون من لا تيفيا ريكوبيرابل. سي بون سيدي. اوكي، هاد الجمله هادي اللي كنت شرحتها لكم. On considère les produits livrés à l'export, c'est bon, جزء منهم exonérés avec droit de déduction sont en principe imposables à l'intérieur. يعني جزء منهم كنصدروهم على برا، اوكي، وجزء منهم كنبيعهم لداخل التراب الوطني، اوكي، على الانتيريور دي مروك. هذاك الجزء ملي كنبيعوه لداخل المغرب كنطبقوا عليه لا تيفيا اللي هو تيفيا فيكتيف. سي بون سيدي. اوكي، دونك دابا حسبنا البورسونتاج اللي غنتبازاو عليه في سنه 2020. اوكي اوكي، دونك اول حاجه باش نحسب لو مونطون ديال لا تيفيا اللي غنديكلاريها المديريه الضرائب ديال شهر جوج 2020، لا فورمول كتقول لي تيفيا دو تساوي تيفيا ريكوبيرا تيفيا فاكتوري كتنقص منها تيفيا ريكوبيرا. سي بون. اوكي، دونك كنبدا بتيفيا فاكتوري، كنتبازا على دابا على لي فونت. لي فونت ديال هاد لونتربريز 2020 هما هادو. اول حاجه عندي دي فونت دي برودوي تاكسابل 20%، 14%، 7%. دونك كنشد اللي تاكسابل 20%، كنشد لو مونطون ديالو كنضربو 20% باش كنلقى شنو؟ لا تيفيا. علاش؟ لان هاد لي مونطون هادو قلنا بانهم اور تاكس. سي بون، يعني بما ان لو مونطون اور تاكس كتشد لو مونطون ديريكتومون كتضربو في 20%. اوكي سيدي، دونك ديال 20% هاد لا تيفيا ديالو فاكتوري، ديال 14% ها لا تيفيا ديالو فاكتوري، ديال 7% ها لا تيفيا ديالو فاكتوري. اوكي سيدي. اوكي، دونك غادي نمشيو نشوفو شنو عاوتاني. عندنا الوايي د ريزيدونس موبلي. اول حاجه قبل ما نوصلو عندنا هادو ليكسبور 83، اسمحوا لي 3,582,000. هذا اللي ليكسبور كنبيعوه بلور تاكس. سي بون، دونك كنبيعوه بلور تاكس. اوكي، دونك ما كنريكوبيريوش لا تيفيا ديالو. اوكي سيدي، الوقيته اللي كنبيعوه في المغرب عاد كنريكوبيريو لا تيفيا ديالو، كنبيعوه على برا لور تاكس باش المنتوج ديالنا كيتباع على الاكسبور، كيتباع في الخارج بواحد الثمن رخيص. اوكي سيدي، ليطا كتعوض دوك الناس اللي كيبيعوا الاكسبور، كتقول لهم حتى البروشان ان شاء الله، حتى لوبيراسيون الجايه ونرد لكم الفلوس ديالكم، حيت راه شرحناه مزيان في لابارتي ديال ليكسبور اكزونيري افيك دوا دو ديدكسيون. المرحله ديال فونت اكزونيري سون دوا ديدكسيون ما عندكش الحق انك تسترجع لا تيفيا ديالها. اوكي سيدي، دونك كتبيع بلور تاكس. اوكي، في الحاله الفلوس اللي كيدخلوا لك ديال المغازان ليطا نو راه هادي اور شون د لا تيفيا، دونك ما كتريكوبيريش لا تيفيا ديالهم. هادي اللي عندك الحق انك تريكوبير لا تيفيا ديالها. قلنا بما انها موبلي دونك عندها 20%، كنشد لو مونطون 11,000. اسمحوا لي كاين واحد ليرور هنا، اسمحوا لي، دونك هنا 105,000، دونك هنا غتكون 105,000. اسمحوا لي بزاف. سي بون، المهم غلطنا في الكالكول ولكن البرينسيپ هو انك تفهم. سي بون، وكنعتذر بزاف. واخا سيدي، دونك قلنا الريزيدونس بما انها موبلي لو مونطون ديالها 105,000، دونك كنشدو 105,000 كنضربوها ب 20%، تخرج ليا لا تيفيا ديالها 21,000. اوكي سيدي، دونك المجموع هادشي كاع اللي خرجنا 21,000 الا زدنا عليه 73,000 زدنا عليه هاد 260,000 و 28 زدنا عليها 516,520 تيخرج لك لو مونطون ديال لا تيفيا فاكتوري اللي هي كنقصدو بها كوليكتي هي 871,980. سي بون، دونك هذا هو لو مونطون من خلال المبيعات ديال شهر جوج 2020 لا تيفيا فاكتوري. اوكي سيدي، نشوفو دابا نحسبو لا تيفيا ريكوبيرابل الوقيته اللي كنا كنديرو لي زوبيراسيون ديال لاجون.
ديال شهر جوج 2020. اوكي سيدي بنفس الطريقه. دونك شريتي دي برودوي تاكسابل ب 20%، غتحسب عليه لو مونطون تي في ديالو 20%. هذا 14%، شريتي دي برودوي 14% تحسب عليه 14%. هذا عاوتاني 7% تحسب عليه شنو ديال 7%. اوكي سيدي نشوفوا لا كوريكسيون. قلنا 20% ها لا تي في ديالو، 14% ها لا تي في ديالو، 7% ها لا تي في ديالها. اوكي سيدي. اوكي نشوفوا دابا عاوتاني هاد لي فري دونتروتيان لي ا لاشا تيقول لك اكزونيري سون دروا دو ديديكسيون. لو مونطون ديالها 6300. واش غادي نديروه؟ لاحظ معايا كاين هنا لا ما كاينش. علاش؟ لانه نو ريكوبيرابل سون دروا دو ديديكسيون، ما تدخلوش في لو مونطون تي في اللي غتحسبو. سي بون. اوكي سيدي هاد لو مونطون ديال لا ريزيدونس غنشوفوها فين كاينه باش نبقاو نمشيو بالترتيب. دونك لو مونطون ديال لا ريزيدونس هاهي بما انها موبلي، دونك كنشد لو مونطون ديالها. دونك انا اللي كريت دابا، انا اللي مشيت عند واحد لا ريزيدونس وخلصت عليها كرا وكريتها هي مفرجه، دونك عندي مصاريف. هاد 1750 بما انني كريت واحد لا ريزيدونس اللي هي موبلي غنخلص عليها لا تي في ديالها. اوكي سيدي. اوكي فين هي 1750 كنضربوها في 20% تيخرج ليا 350 درهم ديال الضريبه ديال لا تي في، حيت هاد لا ريزيدونس موبلي. اوكي. اوكي نشوفوا دابا عاوتاني باش نمشيو داكشي بالترتيب. ليطا نو عندي مصاريف خلصتها على دي ماغازان. اوكي كانوا تكراو، كانوا شنو انه ليطا نو يعني ما مفرشينش ما مجهزينش. هادي اورشون لا تي في، دونك ما غنكالكوليوش لا تي في عليها. سي بون. دونك درنا لحد الان هاد لابارتي هادي كامله. بقات لنا دابا هاد لابارتي الفاكتور ديال الماء. دونك خلصت الماء. اوكي الماء بشحال لو طو ديالو؟ هو 7%. دونك كنشد لو مونطون 16500 غنضربو في 7%، غنضربو في المونطون ديال بروغاطا. علاش؟ لان هاد لوبيراسيون ديال كنخلص الماء ولا كنخلص الماء والضو راه عندهم علاقه بديك لوبيراسيون ديال الفون ديال لي مارشانديز. اوكي دونك انا كنبيع دي مارشانديز اللي عندهم ريكوبيراسيون ديال لا تي في تيكونوا بارسيال ميكست. بما ان عندي مصاريف عندهم علاقه بهاد لا ريكوبيراسيون اللي هي بارسيال ميكست، دونك كنريكوبيري غير 83.91%. سي بون. دونك هذاك الفلوس ديال الماء اللي خلصت في شهر جوج راه حتى هما خسرتهم على ود انني نبيع دي مارشانديز يساهموا ليا في لا برودكسيون ولا في ديك لا بارتي ديال ليكسبلوطاسيون، باش انني نبيع ديك المارشانديز اللي عندها لا ريكوبيراسيون ديالها بارسيال. دونك حتى داك الفلوس اللي خسرتهم على الماء ما غنريكوبيريش لا تي في ديالهم توتال، لا غنريكوبيري غير لو بورسونتاج البروغاطا. سي بون. دونك 16500 كنضربها في 7% باش كنلقى لو مونطون تي في ونضربو في 83.91. دونك هاد 969.16 هو لو مونطون اللي غنريكوبيريه من لا فاكتور ديال الماء. اوكي ديال لا تي في. اوكي سيدي ريكوبيريت غير جزء منه. تي في سور برودوي فارماسيوتيك، دونك شريت وعلى شكل ديكومبريمي واحد الدواء وكنستوكيهم عندي في لونتربريز. دونك بما ان لاكتيفيتي ديالي عندي انا بارسيال ميكست، يعني حتى هي غنريكوبيري غير لو بروغاطا ديال لا تي في. كنشد 2600 كنضربها في 7%. 7% علاش؟ لان البرودوي فارماسيوتيك و لو طو ديال الماء لو طو ديالهم هو 7%. اوكي سيدي كيخرج ليا 152.71. عندي لا تي في دي فري دو بوبليسيتي. علاش كدير الاشهار؟ باش تبيع دوك لي مارشانديز اللي عندهم علاقه بالاكتيفيتي ميكست. وحده اكزونيري وحده كيف ما شرحت لكم في الاول، شويه كتصدروا على برا، شي حاجه ما عندك الحق ترجع فيها لا تي في، وشي حاجه اللي امبوزابل. دونك عندي واحد لاكتيفيتي اللي هي ميكست. دونك كنشد 23800 كنضربها في 20%، حيت لو طو ديال البيبليسيتي هادشي راه شرحناه في الدرس ديال الباريم دو طو.
كنضربو 20%. قلنا بان الماء 7% كتخلص عليه، الدويات كتخلص عليهم 7%، بيبليسيتي كتخلص عليها 20%، وتضربها في لو مونطون فوالا يخرج لك لو مونطون لا تيفيا اللي غتريكوبيريه في البيبليسيتي. سي بون سيدي، درتي دي فورنيتور بيرو. دوك الفورنيتور بيرو تا هما عندهم علاقه بدوك لي برودوي اللي انت كنتي بعتيهم سوميز على تيفيا، شي وحدين وشي وحدين نون سوميز على تيفيا. دونك الفورنيتور بيرو 20%، 5400 درهم شريتها. باش نشري فورنيتور بيرو كنضربو 20% ونضربو في لوطو نلقى لو مونطون ديال لا تيفيا. اوكي سيدي. دونك المجموع ديال التيفيا ريكوبيرابل على لي شارج ديال هاد لونتربريز هادي كيساوي لي هادشي كاع اللي مكتوب هنا بالزرق، 391640. زيد على هادشي كامل اللي مكتوب هنا بالزرق، هاد لي مونطون كاملين كتلقاو واحد لو مونطون تيفيا 681260.20. هذا التيفيا ريكوبيرابل. لا تيفيا دو ديال شهر جوج كتساوي التيفيا فاكتوري نقص منها التيفيا ريكوبيرابل. التيفيا فاكتوري اللي هي هادي 871920 نقص منها لو مونطون تيفيا ريكوبيرابل، يخرج ليا التيفيا دو هو 190719.80. يعني التيفيا فاكتوري نقص منها المونطون ديال التيفيا ريكوبيرابل كتخرج ليا لو مونطون ديال التيفيا دو هي 190719.80. هذا هو لو مونطون ديال لا تيفيا اللي خص هاد لونتربريز تفاسيها المديريه الضرائب. هاد لو مونطون ديال لا تيفيا ديال اش من شهر؟ ديال لو موا دو اللي كندرسوه ديال سنه 2020. وقتاش خاصها تخلصوا حتى الاخر ديال شهر 3. دونك هاد لو مونطون تيفيا ديال شهر جوج 2020 لا دات ماكسيموم ديالها خاصها تخلصوا حتى الاخر ديال شهر 3 2020. اوكي سيدي. دونك كان معكم امين، اللقاء في الدرس المقبل وبحول الله.